ماشي عار وعيب ولينا ندخلوا الجامع. تسمع الشخير، صدقوني واش راني نقول لكم، يا وتسمع الشخير. بكري كنا ندخلوا الجوامع واش نسمعوا؟ والله نسمعوا الناس تقرا القرآن أزيزهم كأزيز النحل. أنا كنت صغير نجوز على جامع العربي تبسي، جامع العربي تبسي في الحامة في بيلكور، كنت نجوز عليه نسمع أزيز النحل هكذا. الناس من قراءة القرآن، الجامع يزهر، الجامع يزهر بقراءة القرآن. ولينا دوكا ندخلوا الجامع ما تصيبش مكان تصلي فيه. واش خير؟ اش خير؟ وكاين اللي يهدر، كاين اللي يكون نايم يبدا يهدر. حسبنا الله ونعم الوكيل. والي ولاية معسكر أسأل الله أن يعزك، وماذا بي نعطيك نصيحة عليك أن تهتم بآثار الأمير عبد القادر. آثار الأمير عبد القادر راهي مهمة جدا للأمة، أن تعلم أين تأسست الدولة الجزائرية الأولى، وعليك أن تعمل باش يكون يوم مبايعة الأمير عبد القادر عيدا وطنيا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.